Excuse me, excuse me, guys. I'm just like, can you help me, please? I just want some help. I just want money or something like this. You want money? Yes, please. I disabled. I cannot walk. I cannot do anything. Please, can you help me or anything, please? Sorry, I can't help. Sorry. Where are you from, guys? Where are you from? From Morocco. From Morocco. Yes, bro. من المغرب. Yeah, من المغرب. بتحكي عربي؟ بنحكي عربي. السلام عليكم. عليكم طب السلام. هلا انا من سوريا، انا من سوريا وانت من المغرب، انا بس بدي انك تساعدني بس بشيء بسيط يعني انا بردان، يعني مثل ما شايف الجو برد والطقس بارد، بس بدي تساعدني يعني حتى مصاري او شيء قصه please. ما عندي مصاري. ما عندك مصاري؟ طب بس please بس جاكيتك او شيء. No، ما عندي جاكيت، ما عندي شيء. مشان الله بس يعني ليش انت هلا يعني بس ساعدني، اعطيني بس ماشي بس ليش بس ليش هيك عم تعاملني؟ بس عندي ولا بس جاكيت. بس جاكيتك مشان No، الله. ما عندي ولا جاكيت ولا شيء. ليش؟ طب شو عملت لك؟ ليش هيك عم تعاملني؟ بس لانه انا من شو سوريا. ما تعطيني ولا بس شيء. بس اعطيني ما جاكيتك عندي ولا مشان جاكيت ولا شيء. ليش هيك بتدفشني؟ ليش هيك؟ بتدفشني؟ شنو عاوز؟ عاوز جاكيت؟ انا عايز جاكيت يعني. هاك اخذ جاكيت. تعطيني جاكيتك؟ نعطيك جاكيت. والله معك مصاري؟ عاوز مصاري يا اخي؟ والله عايز مصاري، بس ليش هيك عاملني؟ ليش هيك عاملني؟ هذا هو هيك عامل. ليش هيك عاملني يعني انا ليش هيك بس زيدك هذه يا اخي. ما عندي ولا شيء انا. ما عندك ولا شيء. شوف صاحبك شو عمل، عم يعطيني. هاك اخي بس. والله والله عم تعطيني هي الي. تبعك. والله عم تعطيني اياها الي. خذهم لك اخي، ولا والله شيء يا العظيم. صاحبي، انت ايش تعطيها يا باشا؟ طب ليش هيك انت يعني شوف مو صاحبك انت ليش هيك تشوف عم يساعدني. شو يساعدك يا صاحبي؟ ما كاينش مساعدة. هاك. ما كاينش. صح. عم تعطيني اياهم عاوز الي. مصاري يا اخي؟ والله عم تعطيني الكنزه الي. خذهم تبعك. والله هاك هاك. هي الي. شوف، السلام عليكم. لك الله يجبر بخاطرك، والله انك كفو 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 حبيبي. عطاني يا جماعه. طب وينك يا اخ؟ تعال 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 تعال. والله يا جماعه اعطاني كنزته. تعال تعال تعال. لا لا والله انت كفو، بس ليش ما ساعدني يعني؟ بس تعال لك شوي. سالوا حياته هذيك ما بغاش يساعد. يعني ليش ما ساعدني؟ شوف صاحبك اعطاني الكنزه تبعه واعطاني. انا ما معي ولا شيء انا. انت ما معك شيء، بس قلت لك اعطيني جاكيتك يعني. شو المشكله؟ ما عنديش. والله انت انسان كفو. طب رح ورجيك شغلي يا انا. اخي اللي بغى تروح معايا البيت يلا مرحبا. والله سوري خوتنا مرحبا. والله انت حبيبي، الله يسعدك. طب شو رايك، شو رايك انه انت، ها شو رايك انه انا بحسن وقف والحمد لله الله عاطيني رجلين، شايف شايف، وانا بحسن اشتغل، ها ها، وهذا ما بدي اياه. شو رايك انه اقول لك هيك انا والمصاري هي؟ والله انت كفو، انت كفو، ساعدتني وعطيتني كنزتك، وهي الكنزه اللي اعطيتني اياها والله كفو لانك ساعدتني. بس لانك ساعدتني انا عم بعمل فيديو، تمام، وهذا الفيديو كله تجربه اجتماعيه، بس لانك ساعدتني. ها، وصاحبك رفض يساعدني. ها، شنو هما هذول؟ هدول ايفونات، نقي الايفون اللي بدك اياه. لا لا ما عاوز ولا شيء، انا والله. درت شي في سبيل الله يا اخي والله. والله والله العظيم. لا شو بك انت، تعال اقول لك، بس ليش ما رفضت تساعدني انت؟ لو ساعدتني كنت ربحت معي ايفون، بس مع الاسف ما ساعدتني. يعني كنت قاسي كثير انت معي، ما بعرف يعني ليش هيك عملتني ودفشتني قدام على الكرسي، ما بعرف ليش هيك عملت معي. انت ربحت معي ايفون، هي المصاري تبعك؟ لا لا تبعك. لا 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 والله كفو، بس هيك اقول لك يا جماعه، اخونا من المغرب، هاي الكاميرا هنيك، اخونا من المغرب حبايبي، والله انت كفو كفو عن جد كفو. مبروك عليك. شنو؟ ايفون. تبعي. الك الايفون. شكرا لك يا اخي. مبروك مبروك. شكرا يا اخي. شكرا. رفيقك كانه زعل، رفيقك مسك لك كنزه تبعه. خليهم لك. والله كفو، والله كفو، مسك لك. كفو اخواتنا من المغرب حبيبي، والله تحياتي لك. والله شكرا حبيبي. لك اخي على التليفون. حبيبي ولا يهمك. السلام عليكم. عليكم السلام.